Okay شباب، طبعا جاي ابحث game comp حاليا، rank diamond مثل ما تشوفون، 2 v 2. هالفترة بديت العب ويا random player بال comp، فقلت خلي اشوف يعني شنو طريقة لعبهم وكذا وهيك، وحاول اتواصل وياهم مشاعريا وذهنيا واحساسيا وشوية شاتيا. المهم نقول له all yours حتى احنا ناخذ boost، ما له خلق ادور boostات. anyway، فنبلش اول game ونشوف شنو الوضع. سيرفرات اوروبا. Okay، ناخذ ال boost. Okay، اخذ push عليه، ما حاولت ا fake بس حسيته شوي بعيد. Okay، never mind، ابالي صاحب وياي. ناخذ boost. Okay، ما ادري شنو صار بس okay صاحبنا يضيعها I think. المهم ناخذ هذا ال boost. هذا صاحبنا هذا يفجرني لان هو واحد. حسبي الله. روح صاحبنا روح. اي صاحبنا مو تعوفها صاحبني. Okay، خلينا نطلع صاحبنا. والله ما ادري شو اسوي يا شباب، بس اخي انت ايش تريد؟ بلعنا اول جول بسبب انه هو نقدر نقول خطأت، بس يا اخي احس صاحبي ما يلعب عدل، يعني انا قاعد الحقه وجا طبق وياي وذفوك وياك يا شيخ. يلا نحاول نعوض. حاولت اعطيك من الصويع. بشرفك لا تاخذ ذاك ال boost، بشرفك. هو صاحبنا هنا زرب فاحنا نلحق عليه، احنا نقول ونعرض ارواحتنا. Anyway, we can do it guys, so we should keep يعني shooting more and more. Okay، طبعا مشغل box mode، هذا الجول ما عندي يا شباب بس حلو بصراحة. كالعادة راح ال boost. صاحبنا هنا قلب سبايدر مان، نقلب هذا بس كون صاحبنا يجي ويانا. Okay، قل له nice one حتى يقول لنا thanks، ولو لبسني صراحة. Okay، OMG، ضاجوا يمرون حاليا بوضعية ال mad. يلا يا صاحبنا روح ابو الفنك، faking بسهولة. Okay، thanks. Shit, so easy so easy. طبعا يا شباب اللي يحب يلعب وياي يضيفنا على حساب هذا ريو، ريو 1.6. Okay، كنا راح نبلع، ما اعتقد فيها مجال. المهم هذا حسابي ريو 1.6 اللي يحب يضيفني. وعادي ترى العب ويا الكل، بس صراحة يعني افضل بلاتات و diamond يعني هيك، لان الاعلى rank اللي يصير اعلى مني ذولا يكروني. I got it. اللي rankاتهم اعلى مني. Okay goal. اللي rankاتهم اعلى مني يعني دائما يكروني، مثل grand champion وهالسوالف. ما اقدر العب ولا اصير لي فرصة، يعني ضدي كلش قابين، وانا بعدني جاي اتعلم على اللعبة. Yep، ال boost لك حلوة صاحبي، اول مرة احسك موجود. بلس ما حد سمع، ما حد سمع، ما حد شاف. انا برايي الشخصي يعني الشخصي هاي شنو ولا احتاجت سريعة. صاحبني انا صاحبي ادري بيضيعها. Yep، شوف هذا اللي كنت قصده بيضيعها. Shit، ولا هي انا هم خطأت صح، بس يعني ما خليتهم يقولون علينا، مو مثل هذا طعم ارضية. ها عالية راح انزلها لكم. Okay، so I got it، هي اول تالي I got it يعني. هذا وظيفته بس ياخذ boost، بس ياخذ boost. صاحبي الطوبة يا معود، وين boost؟ شنو هذا؟ Okay، ما قدرت افيك، شوية صعبة. يلا، ما راح اتدخل. شوفوا شوفوا الجول، هوبا، لا boost. Okay، نحاول نبنكه. يلا صاحبنا، حلوة يا صاحبنا. لا، power زبالة. Okay، صاحبنا شنو راح ياخذها، جاي يسمع صوته. ف yep، نروح ن push عليها ونقلهم. هاك صاحبنا. Okay، صاحبنا لحقني للزاوية. Okay، راح اخذ boost ال mid. فجروا صاحبنا هنا، فريق الازرق. الاسم صاحبنا، الوظيفة. Oops oops، اسحبها على هاي الزاوية صاحبي. Okay، I am sorry. الي ال boost خرب النخ يا اخي، وخر عني. Comp comp، شو تريد؟ وجه النعال. بلا نقر يا باشا. شو هذا؟ شو هذا؟ هذا شو بيه؟ يلا صاحبنا، اعرض يا صاحبي. يا اخي ما ادري، صاحبي حسب معلوماتي ما عنده boost ولا يحكي بالشات ابد ولا يقول yours، I got it، لو ما ادري شنو، ساكت. فانا قلت خل اروح اخذها، شفته يقمز بمكانه وما ادري شنو صار، والله ما ادري. لو صاحبنا روح. السلام عليكم، هاي ال boost. حلوة والله، صاحبنا ذا قولت غير اسطورة. طبعا انا بي شغلات طايحتها. يلا صاحبنا، حلوة يا صاحبي. Okay، انا اسف بس يعني ثقة ماكو. احكي ثقة ماكو كأنما عبالك انا افضل لاعب شنو، وانا لعبي shit، لعبي انوب منه. ايه يا شباب، صاحبنا راح نبلع. سلام. Oh my bad. طبعا غصبا ما عليك تقول لي no problem، صار لك ساعه تجرب بال game وما احكي. غصبا ما عليك تقول لي no problem وانت الممنون. Yep. يلا صاحبي، الك يا صاحبي. والله يا شباب شنو راح نخسر، وتشوفوني انا اسوي حركات. هي انا diamond. هي اوه يا عمي، شو عمالك متطور؟ لا مو متطور بس حظ. Thanks. يعني مع بعض ضدنا عبالهم انه انا متعمد يعني محترف، ما يدرون اصلا. شوفوا هديت ال gear. All yours صاحبي، all yours. ابدا يحرجوني، حتى ال boost ضيعته، يقول له thanks. لا لا، بشرفك شاتها يا اخي. ليش تشوتون؟ هم اخي لو خير. والله المفروض جول، اقسم بالله. سيارة انقلبت يا عيون، السيارة انقلبت، السيارة انقلبت يا شباب. الاخطاء تصير. تعرفون ذولا جيزر ريفامبل من يقولون ثانية واحدة؟ هسه انا حاليا راح اشغل هذا ال mode. لا كذب كذب، اقول لكم انا مش من اشغل لكم شو اسمه، ناخذ هذا ال boost. ليش طلع يا كلب؟ يا الله خسرنا. GG GG GG. اي يا شباب، احنا من يعني مو شرط الا ننزل game احنا فايزين فيه، عادي ممكن نخسر، خساره وارده يعني، فشي طبيعي. فانا لفت من هذا اللي وياي تعبني صراحه، وابحث game ثاني حتى انزل واحد ثاني. ف yep، ندخل ال game ونرجع لكم. Okay يا عيال، خشينا game ثاني ويانا واحد ثاني random اسمه روبي MC. المهم let's go. عنده فينك كالعاده. Okay، عبالي راح تصعد على الحائط. هاك صاحبي، ما ادري سويت لي غلطه بس غلطت يا شباب، قلنا لكم مناوب باللعبه، ما لكم حق تحجون علي. روح روح لك، اريد ال boost. خذ هذا من طلباتي تختار. احنا نختار يا شباب. جاي افقد التحكم كله، ما ادري ليش والله. There is something is wrong. بشرفك ال boost، بشرفك مصيت البوستات كلها. يلا وجهي. لك كفو، بس nice try، nice try، والله كفو. هي هاي ردتها. شنو عبالك؟ امشيك برا، امشي لك. ناخذ ال boost، ما يعني. okay، يلا ابو الفينك. okay شباب، رجعنا بعد فاصل ثاني. بس احب اقول لكم انه ما قولوا. يلا اطلعوا يا صاحبنا. حلوة يا صاحبنا، ابلع، nice one. خلينا نسوي له حماس بحيث يقول حبيبي thanks، والله thanks. بس يا شباب شكله يبلبسني صراحة، وعادي احنا متعودين على البلبسة، يعني مو شيء جديد. تحاول تسوي له حماس بس سهلة. الا قول واحد اخليه يقول لي what a play، شنو انت savage savage يا وحش. يلا راح يفجروك يا معود. لاعبين يلا. okay هذا جول تافه يا اخي، لا لازم احكي صاحبي. عايشين forfeit. يا شباب ما راح نحسب هذا ال game، راح نلعب لنا game ثاني. هذا ال game خلص سريع للاسف يا شباب. حسبت ال game يعني شفت المقطع طول، ف شفت اقول لكم ها صراحة قاعد انزل مقاطع Rocket League قليلة، يعني ما عندي افكار، يعني ما اعرف شو انزل، ما عندي اي افكار، ولعبي شوية تعبان يعني ما يساعد يعني. ف yep اعطونا افكار اذا عندكم افكار، و see you المقطع الجاي. I'm at an all-time perfect.